السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا وسهلا بكم أعزائنا التلاميذ عزيزاتنا التلميذات في هذا الفيديو جديد من فيديوهات قناة دعم يسير. فيديو اليوم يهم مادة الفرنسية المستوى الخامس، وبالضبط صفحة 160. هذا الفيديو سوف نتطرق من خلاله إلى تصحيح لإنجاز هذه الصفحات اللي هي صفحة Évaluation et Remédiation، صفحة تهم لكسيك. ونبدأ على بركة الله. Question 1. Je m'évalue. Entoure le mot antonyme du mot en gras. Entoure le mot antonyme du mot en gras. يعني اش قلنا السؤال؟ قلنا نحيط بخط الكلمة أو الاسم الذي يمثل ضد للكلمة المكتوبة بالأسود en gras. هذه الكلمات. الكلمة الأولى في A s'amuser، اقترحوا علينا se divertir و s'ennuyer. s'amuser هي بحال ترفه، لعبة، ضحكة، إذن فيها ترفيه والضحك. se divertir هي تعني نفس المعنى، ولكن حنا بغينا لونتونيم، إذن لا ريبونس ا سيت كيسيون هي s'ennuyer. دونك بينا نحطو هاد الكلمة. الكلمة الثانية جوا. جوا هي الفرح. الكلمات اللي مقترحة tristesse، gaieté، bonheur. الفرحة tristesse الحزن، gaieté بحال الفرحة، et bonheur بحال السرور والفرحة. إذن l'antonyme de joie هي tristesse. الكلمة الثالثة allumer أشعل. الكلمات المقترحة brûler، éteindre. brûler أشعل مرادف، éteindre الكونتخير. دونك éteindre هي أطفاء، إذن هي اللي بينا نحيطو بخط. الكلمة الرابعة derrière. derrière هي خلف وراء. الكلمات المقترحة à côté، devant. à côté بجانب، devant أمام. إذن الكونتخير derrière هو devant، وراء خلف. إذن الكلمة اللي بينا نحيطو هي devant. واضح؟ الكلمة الخامسة والأخيرة polluer، un verbe le verbe polluer لوث. الكلمات المقترحة هي nettoyer، salir. إذن nettoyer هي نظف، salir هي لوث، وسخ ولوث. احنا بغينا الكونتخير ديال polluer، دونك هو nettoyer. مفهوم؟ La question 2. Relier chaque mot à son contraire. relier chaque mot à son contraire هي نربطو كل كلمة بالضد ديالها. عطاونا هنا واحد لا ليست، هنا واحد الكاتخ مو، عطاونا الكونترير ديالهم. لاحظوا هنا عطاونا solide، solide، rigueur، faible et lent. solide هي متين أو قوي أو صلب. الكونترير ديال صلب هي رخو أو رطب. بحال الكونترير ديالها دونك هي نشوفو في لا ليست اللي عندنا كاينه غابيد، غابيد سريع، فور قوي، ليس فراجيل. دونك الكونترير ديال سوليد هو فراجيل، حساس أو رخو. الكلمة الثانية ريغو. ريغو الكونترير ديالها هي كيف ما تلاحظوا هنا عطاونا في لا ليست، الكونترير هو ليس. دونك الكونترير ديال هذا هو ليس. كلمة الثالثة فيبل. فيبل الكونترير ديالها قلنا هو فيبل فور. دونك بينا نغوليو هادي بهادي. ولون هي بطيء، بيان سور الكونترير ديالها هو غابيد سريع. إذن نربطوها بهاد الكلمة. نتمنى يكون واضح. نمر الآن إلى السؤال الموالي. السؤال 3 اش قال لينا باغ لانترو دون شاك فامي دو سونس. إذن كما فما لاحظنا في الدرس بأنه لا فامي دو سونس هي كلمة تنتمي إلى نفس عائلة الكلمة. إذن لاحظوا لا ليست الأولى عطانا مير، أوسيان، فلوف، أغبر، ريفيير. قال لينا نشطبو على الكلمة اللي ما تنتميش لهاد لا ليست. إذن كيف ما تلاحظوا
البحر والمحيطات والمستنقعات والمهم غيفيغ. الكلمة الداخلة هنا كيف ما تلاحظوا هي أغبر، دونك اش بدنا نشطبوا عليها على أغبر. مفهوم؟ بي لاحظوا عندنا تخان، اوتوكار، بيرو، افيون، باتو. هنا لا فامي دو سونس هنايا هي وسائل المواصلات، تخان، اوتوكار، بيرو، افيون، باتو. الكلمة الداخلة هي المكتب، هنا لو تخان قطار، هنا الاوتوكار، هنا البيرو مكتب، لافيون الباطو، فهما وسائل النقل، وبالتالي بيرو المكتب هو الكلمة الداخلة هي علاش بغينا نشطبو. لا ليست سي غازوال، إيسونس، بترول، شاربون، غاراج. إذا كيف ما تنلاحظوا فهي هذه أنواع من الوقود، وبالتالي غاراج هي الكلمة الداخلة هي على أجل نشطبو. إذا هي الكلمة لانتري. واضح؟ سؤال لا كيستيون 4. reconstituer deux familles de sens. اش عطاونا هنايا طلبوا منا قالنا نكونوا واحد جوج لي ليست ديال لي فامي دي ليست. عطانا لا فامي 1 لا فامي 2، عطاونا مجموعه من الكلمات، حنا غادي نحاولوا نرتبوهم. هاد الكلمات كلها تيكون لنا جوج لي ليست. لاحظوا لابان ارنب، شا كاري قط، كاري مربع، رون دائري، دائرة، شيان كلب، ريكتانغل، فاش تريونغل. إذن كيف ما تلاحظوا فهي دو ليست، وحدة تتمثل الأشكال الهندسية الكاغي المربع المستطيل المثلث، والأخرى تتمثل لنا لابان الشا الشيان تيمثلوا لنا الحيوانات. إذا هنا اش ممكن نديرو؟ هنا نكتبو لابان، هنايا نكتبو لابان، لاحظوا معايا. إذا كيف ما تلاحظوا هنا استفنا هاد الكلمات رتبناهم إلى دو فامي دو ليست دو سونس اللي هي لابان، شا، شيان، فاش اللي هي فامي دو سونس. هنا لا ليست هي دي زانيمو، ولا فامي الثانية هي كاري، رون، ريكتانغل، تريونغل اللي هي الأشكال الهندسية الكاري، المربع والمستطيل والمثلث والدائرة. أتمنى يكون واضح. ونمر la question 5. Je consolide mes acquis. Question 5. Réécris ces phrases en remplaçant les mots soulignés par des contraires. قال لنا réécris ces phrases هي نعاودو نكتبو ليهم هاد لي فراز، ولكن نبدلو مكان الكلمة المسطرة بضدها. لاحظوا لو كاميون s'arrête devant la voiture، الكلمة اللي مسطرين عليها هنا هي devant. إذا تنعرفو حنا لو كونترير ديال devant كيف ما قشتنا في السؤال اللي قبل فهو derrière. إذا غادي نعاودو هاد الجملة لو كاميون s'arrête derrière la voiture. هنا حطينا لو كونترير ديال devant هو derrière. إذا كيف ما تلاحظوا لو كاميون s'arrête derrière la voiture. La phrase B. Les promeneurs vivent des moments agréables. الكلمة اللي مسطرة هنا هي agréable. إذا شنو لو كونترير ديال agréable هو désagréable. إذا اش غادي نقولوا les promeneurs vivent des moments désagréables. غادي نكتبوها هنايا. إذا كيف ما تلاحظوا les promeneurs vivent des moments désagréables. La question suivante, ou bien la phrase suivante, les visiteurs sont impatients d'arriver. إذا هنا الكلمة المسطرة هي arriver، donc c'est un verbe. تنعرفوا بأن le contraire ديال arriver هو partir. Donc la phrase qui va تولي les visiteurs sont impatients d'arriver. Le contraire ديالها بنا نكتبو les visiteurs sont impatients de partir ou bien d'aller. إذا مفهوم؟ لاحظوا les visiteurs sont impatients de partir ou bien d'aller. Question 6. Trouve les mots étiquettes. Écris. هنا كيف ما تلاحظوا عطانا واحد 3 ليست. عطانا 3 ليست هنايا كل ليست بوحدها، وقال لنا نكتبوا اشنا هو لو مو étiquette correspond à chaque liste. لاحظوا هنايا لا بروميير ليست عندنا père, mère, fille, fils, fille. هنايا كيف ما تلاحظوا هاد الكلمات فهي تمثل العائلة.
دونك هنايا لو مو اتيكيت هو فامي. مفهوم؟ لا ليست الثانية سوريز افوكا اناناس بنان. دونك هاد لا ليست تتكون لنا تري بيان، تتكون لنا لي فخوي. دونك غادي نكتبو هنايا فخوي. لا ليست الثالثة لاحظوا معايا ايتي برانتون اوتون ايفير. لا ليست سي تري كلير هنايا بانها تتبين لنا لي سيزون. دونك لو مو اتيكيت هو سيزون. واضح؟